الوداع وقد حال ممن أحب الرحيل، ولم يبق لي دمعة في الشؤون إلا غدت فوق خدي تسيل، ولم أنس موقفنا للوداع وقد حال ممن أحب الرحيل، ولم يبق لي دمعة في الشؤون إلا غدت فوق خدي تسيل، إلا غدت فوق خدي تسيل. فقال نصيح من القوم لي وقد كاد يأتي علي الغليل، بين يديك بكاء طويل، ولم أنس موقفنا للوداع. كم ودعنا فيما مضى من أخ أو قريب، وكم فقدنا من عزيز وحبيب، هزنا خبره وفجعنا نبأه، حتى إذا لم يدع صدقه أملا شرقت بالريق حتى كاد يشرق بي. لقد كانوا زينة المجالس وأنس المجالس، سبقونا إلى القبور وتركوا عامر الدور والقصور، فاللهم أمطر على قبورهم سحائب الرحمة والرضوان، واللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم، لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. هذا يبين لنا أن الأمر خطير، وأن الواجب على المؤمن أن يستقيم على دين الله. لا يدري متى يهجم الأجل، قد يهجم الأجل قبل الصباح، قد يعصي في النهار، يهجم الأجل قبل الغروب، قد تنقلب سيارته بيهلك، قد يسلم، قد يصيب غير ذلك، وأنتم تشاهدون هذه الأشياء، فالواجب الحذر. عند القبر ما تدخل القبر بوظيفتك. هل سمعتم بأن ضابطا دخل القبر بنجومه على كتفه، أو مديرا دخل ببشته وماسته، أو تاجرا دخل بشيكاته وصناديقه؟ لا. أين أموالي؟ أين قصوري؟ أين دثوري؟ أين عقاري؟ أين أحبابي؟ أين جمعي وحزبي؟ ذهبوا عني. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. يخرج الغني والفقير والقوي والضعيف والأمير والمأمور والملك والمملوك، كلهم يجون في البدلة الرسمية الموحدة وهي الكفن. الله أكبر أخي، ماذا ستفعل إذا جاءك قبل ذلك الملكان فأجلساك وانتهراك وسألاك من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله لا ينفعك إلا عملك الصالح. لا تغيروا، تذكر وفكر في الذي أنت صائر إليه غدا إن كنت ممن يفكر، فلا بد يوما أن تصير لحفرة بأثنائها تطوى إلى يوم تحشر. تذكر وفكر في الذي أنت صائر إليه غدا إن كنت ممن يفكر، فلا بد يوما أن تصير لحفرة بأثنائها تطوى إلى يوم تحشر.